عليكم مشاهدي قناه هدايه. كيف ما وعدتكم انا فاش صوبت في الفيديو السابق كنت صوبت لكم العصير وقلت لكم غادي نرافقوا بواحد يعني واحد الفطائر سهله وخفيفه، يعني كتطلق للعشاء. الوليدات الصغار يحبوها وفي نفس الوقت يستافدوا منها. دونك كيف ما كتشوفوا معايا المقادير سهله وبسيطه، يعني كتكون من 5 المسائل. كيف ما كتشوفوا عندي الفرماج هنايا، انا عندي هنا تقريبا 150 غرام، غادي نحكو طبيعه الحال غادي نحكوه. 150 غرام ديال الفرماج. عندي هنا 3 الحبات ديال الطماطم متوسطه الحجم، كنقطعوهم على هذا الشكل هذا. عندي الدنجال، يعني باذنجان او الدنجال حتى هو كنقيه وتنقطعو، نحاول انني نقطعهم يعني من نفس القياس، سمك واحد. دونك عندي هنايا غير وحده باذنجانه وحده او دنجاله وحده قطعتها على هذا الشكل هذا. وعندي الفلفله حلوه حتى هي كنقطعها، كنحاول انني نقطعها نفس السمك كما كتشوفوا. وعندي لاباط فيوتي يعني معلوم كيفاش كتصاوب. وعندي هنا شويه د الملح. صافي هذه هي المكونات اللي غادي نحتاجو، هما هادو. دونك هنا غندوز على بركه الله في طريقه التحضير ان شاء الله. اول حاجه غادي نحكوا الفرماج تنخليوه على جنب، هو والمطيشه او الطماطم يعني تنخليوهم على جنب. باش غنبدا بالباذنجان والفلفله. نحاول انني يا اما نقليهم في شويه الزيت او نشويهم، يعني يا اما القلي او الشوي، يعني على الطريقه اللي حبيتو. المهم انا غادي ندير لهم شويه الملحه ونقليهم او نشويهم، نشوف على حسب الطريقه اللي حبيتو. المهم انا غادي نشويهم شويه ومن بعد نتلاقاو باش نكملوا الطريقه ونوريكم الطريقه كيفاش غنحضروا هذه الفطائر لذيذه وفي متناول وخفيفه بزاف. اذا هنا مشاهدينا كيف ما كتشوفوا معايا انا هنا غادي نخلي هذا الباذنجان اللي عندي، غندير ليه شويه ديال الملحه على هذا الشكل هذا، وغادي ندهنو بشويه الزيت. يعني هنايا غندير الزيت غير بحال هكا، معلقه قياس ديال معلقه تقريبا ديال الزيت، وندير ليه بحال هكا على هذا الشكل. وانا هنايا غادي نديرو في بانيني، يعني هنا غادي نديرو في بانيني حتى كيتشوى. انا ما كنأيدش القلي لان ما تنبغيش القلي بزاف، دونك كان غادي نشويها. وفي نفس الطريقه الفلفله حتى هي غادي نشويهم على هاد الطريقه هذه كيف ما درت ليها. شويه الملحه وشويه الزيت، وغادي نحطهم على هاد الشكل هذا يتشواو. فوالا دونك بانيني يكون سخون. وهنايا كيف ما كتشوفوا معايا الحبات راهم رقاق، يعني دغيا غادي يطيبوا، ما كياخذوش وقت كثير. اذا هنا مشاهدينا كيف ما كتشوفوا معايا بالنسبه للدنجال ها هو طاب، يعني شتو كيجي يعني كيولي طيب مزيان. هنايا انا خديت لاباط فيوتي بديت تنسرح فيها، غنسرحها يعني ما يكونش السمك ديالها رقيق بزاف، على هذا الشكل هذا. نسرحها مع شويه الدقيق. اذا هنا من غادا نسرحها غادا ناخذ جرار، يعني جراره ديال الحلوه اولا ديال الشباكيه اللي غنحتاجو اولا موس، يعني اللي متوفر عندكم. انا هنا غنستعمل الجرار. غادا نحاول ندير مربعات، يعني غنحاول هنايا راه باقي عندي الفلفله كطيب كما كتشوفوا. نحاول نقرب لكم بانيني فوالا كطيب باك. صافي غتكون طابت، غنحيدها ونخليها على الشكل هذا تتبرد. دونك هنايا صافي هذا هو السمك اللي غادي نحتاجو. غادي نعمل هكا، نحاول ندير طريفات بحال هكا، يعني هي كتجي بحال الشكل ديال البيتزا، غير هي بواحد الشكل يعني ظريف وزوين. فوالا نحاول هكا، يعني كنحاول انني ندير قياس واحد واخا ما غاديش يجيب لي، المهم نحاول انني ندير قياس واحد هكا. فوالا دونك غادي نجي هنا كيف ما كتشوفوا معايا هنا
غادي نجي نرجع هاد الطريفات نخليهم على جنب باش نبدا ناخذ بالوحده بالوحده. غادي نجي هنا نحاول انني نبرك عليها شويه، وغدا نجيب شوكه غادي نجيب شوكه وغادي يعني نتقبها بحال هكا شويه شويه. وغادي ناخذ الفرماج، طبعا الباذنجان او الباذنجان اللي عندنا ولا الطوماط غادي والطماطم بطبيعه الحال. دونك غادي ندير الفرماج هو الاول على هذا الشكل بحال هكا، وغادي ناخذ طريفات ديال الدنجال اولا طريف واحد اولا جوج ما عندناش مشكل. فوالا، وغادي ناخذ واحد الطريف ديال لا طوماط على هذا الشكل، وهنا كناخذ يعني فليفله بحال هكا هذا الشكل هذا. دونك غادي نجمعها من هنا. انا نحاول انني نعمرها بالفرماج مزيان، يعني قد ما عمرتها بالفرماج كتجي احسن. وغادي نجي نجمعها على هذا الشكل هذا بحال هكا. بطبيعه الحال الا كان كيتوفر عندكم الزيتون كحل، انا بطبيعه الحال كيتوفر عندي، غادي نمشي نجيبهم من الثلاجه. الزيتون الاسود غادي ناخذوه، دونك غادي ناخذ الزيتون الاسود وغادي ندير ليها على هذا الشكل، نحاول نتك عليها. دونك كتجي على هذا الشكل هذا. نقربها لكم، المنظر ديالها جميل ومني كطيب يعني روعه. بطبيعه الحال غادي ندهنوها بالصفا ديال البيض من هنا. دونك هنايا انا هذه غادي نحطها في اللاطه، وغنعاود نصاوب معكم وحده اخرى على هذا الشكل هذا. دونك غنجي هكا، دونك غادي نشكها هنايا. يعني اقتراحات دائما متاحه، ممكن انكم ديروا الكفته، يعني اللي كيبغي الاشياء اللي كيبغي حاجه يدير اللحم ولا هذا، ممكن انكم ديروا الكفته واللحم، يعني ممكن انكم تستعملوهم. دونك غناخذ نجال طريف ديال المطيشه وغير خيط او وحده ديال الفليفله، غير على حسب الديكور. كيف ما قلت غير الديكور تعطينا واحد الديكور. وغادي نجبد البدينات هكا وهكا سي بون، نبرك عليها بواحد الزويتينه. دونك اذا انا مشاهدينا غادي نستمر على هذا الشكل هذا حتى نسالي الطرطات او العيبات اللي عندي هنايا، نساليهم ونديرهم في الفران مسخن على 180 درجه. وطبيعه الحال كل وحده على حساب الفران ديالها اللي متوفر عندها. كنخليوهم يطيبوا حتى كيتحمروا، وكان يعني نخليهم يطيبوا حتى كيتحمروا. وهو هنايا لاباط فيلتر كتبان بانها طايبه، يعني هي كتولي اللون ديالها البرتقالي مكرمل، يعني كتقرمش صافي. وتنخرجوهم وغادي نتلاقاو باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها. مشاهدينا كيف ما كتشوفوا معايا انا هنايا كملت العيبات ديالي ها هما واجدين. دابا انا مسخنه الفران، غادي نديرهم يطيبوا بطبيعه الحال حتى ندهنهم بالصفار ديال البيض. غادي نديرهم يطيبوا يعني. وانا دابا كنصاوب، يعني قلت غادي نعاود عاوتاني نفس المراحل وهذا، فطاحت عليا فكره بغيت نشاركها معكم. يعني هنايا انا غادي نسرح النصف الاخر اللي بقى عندي. انا هنايا استعملت نص كيلو ديال لاباط فيوتي او نص كيلو ديال العجين المورق. اذا انا النصف درتو كيف ما كتشوفوا على هذاك الشكل. النصف الثاني غادي ندير شكل اخر، يعني شكل مختلف. يعني غادي ندير مسدود بحال مسدوده. دونك نحاول انني نرققها شويه مزيان لانها فوالا. دونك هنا غنجي كما العاده غادي نشكوها هكا، وغادي نجيب الفرماج، نحاول ندير الفرماج، نسرح الفرماج. يعني انا هذا غير نحاول انني يعني ابتكرت ولا نقدروا نقولوا طاح لي في بالي. غادي نديرو هكا على هذا الشكل. ممكن انا نديروه فردي وممكن نديروه على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. دونك غادي ندير على هذا الشكل هذا، وغادي نسرح الباذنجان المتبقي، يعني الباذنجان اللي بقى عندي متبقي من
لي صوت الاولين غادي نسرحو على هذا الشكل. نحاول انني نسرحو، ونورمالمون خصني نسرحو غير في جهه واحده، عفوا نسرحو غير في جهه واحده حيت غادي نسدها. وغادي نجيب الطماطم. دونك هنايا في الوصفه يعني في الاول الشكل الاول درت تقريبا جوج مطيشات، فهاد الثاني غادي ندير مطيشه وحده تقريبا هي اللي بقات غادي نستعملها هنا. فوالا غادي ناخذ الفلفل اللي بقى عندي، الفلفل اللي بقات عندي حتى هي غادي ندير ليها هكا على هذا الشكل. هاد الفرماج اللي هنا نحاول انني نديرو هكا باش ما يضيعش ليا. فوالا صافي. دونك هنا غادي نجيب بحال هكا ونسد عليها. غير هنا ملي غادي نسد يعني ما غاديش نخليها بحال هكا سامبل، بطبيعه الحال غادي نسدها بالبيض اولا غادي نبرك عليها على هذا الشكل هذا. وغادي نحاول انني نزينها، يعني ما نخليهاش على هذا الشكل هذا، نحاول انني نزينها. اش غادي ندير؟ غادي نجيب هاد الجراره اللي عندي وغادي نحيد الاطراف اللي زايدين على هذا الشكل هذا. فوالا وغادي ناخذ موس او سكين على هذا الشكل هذا، وغادي نجيب غناخذ صبعي، يعني انا نحاول انني نزومي لكم باش تشوفوا مزيان. فوالا غادي ناخذ صبعي على هذا الشكل، واخا انا صبعي صغير دونك غادي ندير هذا الكبير، وغادي نحاول انني نجبد هكا على هذا الشكل هذا. فوالا يعني باش ندير قياس واحد هكا، وغنستمر بحال هكا حتى نوصل للاخير. ملي غنوصل للاخير ما غاديش نحبس على هاد على هكا، غادي نزيد نوريكم باش انني نزيد نزين هاد الشيء. نحاول انني نزيد مزيان هكا. اذا هنايا غادي نجيب هاد الجرار ونحاول انني نفتح اكثر، يعني بحال كندير قبيبات. فوالا شتي كيجيو بحال القبيبات، نبرك عليهم على هذا الشكل هذا. الجهه الاخرى حتى هي نحاول انني ما نخليهش مربع، يعني غير تنجي بحال هكا وكندير هكا باش كنفتحو. فوالا صافي. انا هذه غادي ندهنها بشويه البيض، ولو حابه انها تزينوها بشويه الفرماج، يعني ملي تبغيو تحطوها يعني حتى كطيب عاد باش نزينوها بشويه الفرماج حمر. صافي كنقدموها بالصحه والراحه ان شاء الله. حنا غادي نتلاقاو من بعد ما غادي نكملوا الطياب ديالها ونشوفوا الطريقه ديالها. وما تنساوش تشكوا شويه، انا ضروري ما تنفس، خصها تنفس. دونك غادي نسكوها شويه. هاد الصبيعات حتى هما كيف ما كتشوفوا معايا كيجي الشكل ديالها جميل. وبطبيعه الحال من بعد ما طيب ان شاء الله غادي نشوفوها كيفاش غادي تكون. مشاهدينا هذا هو الشكل النهائي ديال البليغات. انا غنسميهم بليغات لان من الصباح وانا تنقول فطائر كنقول بيتزات كنقول يعني دونك هما جاو على شكل بليغات غادي نسميهم بليغات. دونك هادو هما الشكل النهائي ديال البليغات ديالنا اللي درنا، يعني تيجي الشكل ديالهم رائع وتيشهي كيف ما كتشوفوا. نتمنى انكم تجربوهم. وهذا الشكل ديال بيتزا مقفوله اولا يعني نقدر نقول السوشون كبير هكا، يعني غير درت الشكل لما انا كنت غنديرهم كاملين ملي درت هذا الشكل حتى هو، والعصير المرافق اللي كنت درته في الفيديو السابق. دونك هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديال اليوم. كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش بارطاجيو الفيديو، شاركوا مع الاصدقاء ديالكم، ما تنساوش تشاركوا في قناه هدايه باش يوصلكم كاع الجديد. حنا مقبلين على شهر الصيام ان شاء الله، شهر رمضان كريم على الجميع المشاهدين ديالي المشاركين معايا، ونتمنى لكم رمضان كريم. وان شاء الله غادي نقدموا فيه
الكثير والكثير والكثير ان شاء الله من الجديد في قناه هدايه. الصحه والراحه.